بيبتون هيوقف الكحة. بعد كل نزلة برد ابنك بيتعرض ليها، بتكون الكحة هي العائق الوحيد اللي بيفصل بينك وبين الراحة. لكن دلوقتي مع بيبتون شراب تقدري تخلصي طفلك من الكحة المصحوبة ببلغم، وده لأنه بخلاصة أفضل الأعشاب الطبيعية اللي ليها قدرة فائقة على تهدئة الكحة والمساعدة في التغلب عليها وطرد البلغم بكل أمان وفاعلية. وعشان كده بيبتون هو أقوى حل للكحة من الطبيعة. اسألي عن بيبتون شراب، أقوى حل للكحة المصحوبة ببلغم من الطبيعة. هذا المنتج متوفر بجميع الصيدليات.